حياكم الله من جديد مع قناة سينما في سينما بثوب وبشكل جديد. حياكم الله اخواني المشاهدين. اليوم راح نسلط الضوء على واحد من اجمل واضخم الافلام في تاريخ السينما الهندية. इसलिए हम एक मालगाड़ी में आ रहे थे, मैं, दो सिपाही और हथकड़ियां पहने ये दोनों बदमाश जयदेव और वीरू। أنا قاعد أتحدث اليوم عن فيلم شعلة. هذا الفيلم اللي مر الآن 45 سنة، في 15/8 في يوم الاستقلال. هذا الفيلم عرض في الهند سنة 1975. عدد كبير من الشخصيات اشتهرت في هذا الفيلم، عدد كبير، حتى الشخصيات اللي طلعت في مشهدين 3 مشاهد الناس تتذكرهم بشكل جميل جدا. كل هذه الأسرار راح نعلنها اليوم بمرور 45 سنة لهذا الفيلم التحفة الرائع جدا، فيلم شعلة. فيلم شعلة كيف بنوه؟ أكيد أن رميش سيبي لما نجح له فيلم أنداز وسيتا أورجيتا طلب من الكتاب سليم وجاويد أنهم يعملوا له قصة فيلم ضخم، يعني يبقى يعمل فيلم ضخم. وبعد يو عنده وعطوه نريشن أو فكرة بسيطة عن نوعية الفيلم اللي راح يعملونه، وعلى طول رميش سيبي وافق على هذه الفكرة وقال لهم اشتغلوا على القصة، اعملوا السيناريو عليه. ومن هنا بدأت الفكرة، اشتغلوا عليه سليم جاويد بسيناريو فيلم شعلة. وبعد تم اختيار الممثلين، طبعا سنجي كومار موجود، درمندر موجود، وأميتاب باتشان وأمجد خان أول ظهور له بفيلم شعلة كدور فيلن. وأيضا شخصيات كثيرة، هيما مالني كانت موجودة. شخصيات الرئيسية اللي نتكلم عنها أن الفيلم هذا أنتم عارفين أن دور سنجي كومار عرض على دليب كومار، ولكن دليب كومار رفض أنه ياخذ هذا الدور، يجوز أنه كان مشغول أيضا. وأيضا لا ننسى أن دور أميتاب باتشان كان من قبل مخرج كان متوقع أنه يرشح في شتروغن سينها على هذا الدور، ولكن سليم جاويد كانوا مصرين أنهم يأخذون أميتاب في هذا الفيلم. حاولوا أنهم يقنعون المخرج أن هذا الولد الشاب الجديد اللي ظهر بفيلم زنجير، قبل ما يعرض زنجير، طبعا قبل ما يعرض زنجير عرض في 73، وقالوا له يا أخي بإمكانك تشوف هذا الولد الشاب الجديد عنا، نقدر نعرض لك فيلم عرض خاص وتشوفه. وبالفعل سليم جاويد عرضوا فيلم زنجير عرض خاص في بومبي للمخرج ولأنن سيبي للوالد المخرج، عشان يشوفون الفيلم ويشوفون البطل أميتاب في هذا الفيلم كأول دور بطولة له في فيلم زنجير. لما شافوا الفيلم واستطاعوا سليم جاويد أنهم يقنعون المخرج أنه يوافق على أميتاب أنه هو الأصلح لهذا الدور. وبعد العرض المخرج يعني شوية انبسط وهذا، واقتنع بقدرات أميتاب باتشان. وأميتا أيضا لا ننسى أيضا أميتا سعى أيضا مع درمندر على أساس يزكيه أكثر، خوفا ان الدور يروح عليه، وكلم درمندر على اساس يزكيه. ولكن اللعبه كلها كانت عن سليم جاويد، ومنها اصبح أميتاب نجم ايضا من فيلم زنجير اللي عرض في 73. وشعلة طبعا تم استغراقها 2.5 سنين
في تصوير الفيلم، طول الفيلم 2.5 سنين. ميزانيته كانت 1 كرور ميزانية فيلم شعلة، ولكن أثناء التأخير والالتزامات والأمور هذا وصل إلى 3 كرور. في هذاك الوقت يعتبر هذه الميزانية عالية جدا، ومن الصعب أن تحقيق إيرادات توازي هذه الميزانية. والفيلم أيضا لا ننسى أن رميش سيبي استعان بالمصور DOP، استعان بمصور أجنبي، واستعان أيضا بالمخرج الأكشن أجنبي. ولذلك فيلم شعلة لين اليوم والأجيال تستمتع بمشاهدة هذا الفيلم حتى الآن، جيل ورا جيل يستمتع، لأنه كان مبني بأسس بمقومات فنية عالية جدا، من ناحية القصة، من ناحية حتى الأكشن. شوف المشاهد هذا اللي الحين بنرويكم إياها في القطار، ومشاهد النهاية، ومشاهد الأكشن، الخيول. شوفوا في تقنية، في صورة بصرية، في تصوير عالي جدا، وحتى الباك جراوند ميوزك على مستوى عالي جدا. هذا هو فيلم شعلة اللي نحب من الجميع. هذا الفيلم بالفعل يستحق أن يكون واحد من أفضل الأفلام في تاريخ السينما الهندية. ولا ننسى أيضا أن المعهد السينما في بريطانيا أيضا عطى ترشيح لهذا الفيلم، أو حصل هذا الفيلم من أفضل 10 أفلام في تاريخ السينما الهندية. وأيضا BBC القناة البريطانية اللي سوت استفتاء وطلع في أميتاب سوبر ستار اوف ميلينيوم للسينما الهندية في تاريخ السينما الهندية، أيضا سوت استفتاء وعلى فيلم شعلة، وطلع فيلم شعلة من أفضل 100 فيلم في تاريخ السينما، من أفضل 100 فيلم في تاريخ السينما على مستوى العالم. وهذا بحد ذاته يعني تصنيف جميل ورائع جدا لفيلم شعلة. من ضمن المعلومات الحلوة ان هذا الفيلم مشى 50 اسبوع متتالي في 100 سينما، وهذا رقم كبير. عشان كذي انا دائما اقول فرق بين نجاح فيلم ونجاح فيلم، في فروقات. في بعض الاحيان الفيلم ينجح في سينما واحدة فقط أو في مدينة صغيرة، ولكننا ينجح في 100 سينما، يمشي 50 أسبوع. هذا رقم كبير جدا. ومشى 5 سنوات في سينما مينيرفا في بومباي، 5 سنوات مشى هذا الفيلم، وهذا أيضا يعتبر رقم كبير جدا. واللي كسر هذا الرقم قلنا لكم فيلم شاروخان دلوالي دولينا ليكر جاينجي. في موضوع الجوائز، في سنة 1975 لم يحقق جوائز كثيرة في فيلم فير أوورد، لم يحقق إلا جائزة واحدة حققها، والجائزة هي للمونتاج اديتنج، حصل عليه على الجائزة. ولكن معظم الجوائز راحت في سنة 75 فيلم فير أوورد لفيلم ديوار. وفي معلومة أيضا أخرى أن اللي شاهد الفيلم الآن أن الفيلم عملوه نهايتين. النهاية الرئيسية في الفيلم أن سنجيف كومار هو يقتل أمجد خان في المشهد الأخير، وقتل كان قاسي نوعا ما، كان قاسي، ولكن الرقابة حذفت هذا المشهد، حذفت هذا المشهد، وبالتالي تغير المشهد وتتدخل الشرطة في إنقاذ أمجد خان في المشهد الأخير. في معلومة أيضا أخرى أن رميش سيبي لما نجح فيلم سيتا أورجيتا اللي كان من بطولة هيما مالني اللي مثلت دورين فيه، وسنجيف كومار ودرمندر، عاد هذا التيم مرة ثانية في فيلم شعلة، يابه مرة ثانية. شفنا سنجيف كومار اللي قدم دور جدا رائع، ودوره أيضا كان كاركتر سنجيف كومار. هيما ماليني كانت وحدة مشاكسة وترفيهية، ودرمندر أيضا في الفيلم درمندر مخضرم أكيد. يعني درمندر لما مثل فيلم شعلة أثناء التصوير يعني كمل 13 سنة في السينما الهندية أثناء تصوير الفيلم، ولكن أثناء عرض الفيلم كمل 15 سنة. ودرمندر مثل دوره في مكانه كخفيف الظل وكوميدي في بعض الأحيان، أدى دوره وأكشن، أدى دوره بشكل جيد، والناس حبت دوره أيضا مثل ما حبوا دور سنجيف كومار، مثل ما حبوا دور أمجد خان. ولكن أميتاب لما مثل فيلم شعلة ما كان مشهور أبدا، لأن الفيلم الزنجير اللي كان بيعرض ما نزل بعده. أثناء تصوير الفيلم أميتاب ما كان مشهور، ولكن أنا أحييه
انه قدم دور كاركتر رائع جدا. هذا الكاركتر اللي غير وجه السينما الهندية في السبعينيات، اللي شخصية ذا انجري يانج مان، والكاركتر الصامت، مثل ما عمل في زنجير، مثل ما عمل في نمك حرام، مثل ما عمل في ديوار، وبعدها عمله في شعلة. شوف، برغم انه هو ما كان مشهور، كان اداءه رائع جدا وكلاسيك، يعني اداءه كاركتر رول، كاركتر يعني تعبر في شغل عليه، كان رائع جدا وأدى باتقان رائع. أنا ليش أقول لكم إنه من فيلم شعلة أصبح سوبر ستار؟ دوره كان قوي جدا، قوي لأبعد الحدود. شوفوا المشاهد ماله، شوفوا مدى التأثير، حتى اللف أنجل بينه وبين جهة بادري طريقة مختلفة، ولكن تأثيره في الفيلم كبير جدا، تأثيره كبير جدا في الفيلم. حتى المشاهد اللي أداها الأكشن والتعبير، المشهد الجسر، هذا واحد من أهم ومن أصعب مشاهد فيلم شعلة، المشهد القطار ومشهد الجسر، هالمشهدين هي الأهم في فيلم شعلة، الأهم، الكلايمكس ماله. شوفوا المشاهد كيف على الخيل وعلى الأكشن ماله وحتى الموت ماله. يعني هم في السينما الهندية اعتبروا موت أميتاب في فيلم ديوار وشعلة، هذا الفيلمين هو موته تاريخي. أول ما عرض في قاعات السينما، خلينا نقول أول أسبوع الفيلم ما مشى ترى، والنقاد تكلموا أن الفيلم هذا فاشل بسبب ميزانيته عالية، وخلاص أعلنوا واستمروا النقاد لغاية 3 أسابيع أنهم يتكلمون أن الفيلم فاشل. ولكن الفيلم بعد ما مر أسبوع منه بدأ يتماسك، برغم أن المخرج والكتاب والممثلين خافوا. أول ما انعرض فيلم في أول 4-5 أيام، يعني إقبال كان ضعيف جدا، والناس ما كانت راضية الفيلم، لدرجة أن المخرج طلب اجتماع مع سليم جاويد، وطلب اجتماع مع أميتاب. راحوا يلسوا في بيت أميتاب، يلسوا عشان يتخذون القرار. إن قالوا احتمال إن أميتاب، موتة أميتاب أثرت على الجمهور، لأن أميتاب مات في فيلم ديوار، وديوار عرض في 75 في شهر واحد، عرض 75 شهر واحد، وشعلة عرض بعد ديوار ب7 أشهر في 15 أغسطس. وبالتالي هم ظنوا ان ما حبوا يشوفون أميتاب مرة ثانية يموت، شافوه في ديوار اللي نجح، فيلم نجاح كبير، ولكن ما حبوا احتمال، واتخذوا القرار المخرج وأميتاب والكتاب انهم يرجعون يصورون الفيلم مرة ثانية، ان المشهد اللي مات فيه أميتاب ما يخلونه يموت في الفيلم. خلاص اتخذوا القرار انهم بعد يومين يطلعون يروحون يصورون. ولكن المفاجأة ان اليوم الثاني بدأت الناس تتكلم عن فيلم الشعلة، بدأ الجمهور يدخل قاعات السينما بسبب الحوارات الجميلة الرائعة جدا من قبل الجمهور اللي يحب هذا الفيلم، واصبح فيلم ضرب ضربة قوية في شباك التذاكر بعد الاسبوع الثاني. يعني كسر كل التوقعات اللي كانوا النقاد اللي اتفقوا كلهم ان هذا الفيلم فاشل، واصبح واحد من اضخم الافلام في السينما الهنديه، وحقق ايرادات 15 كرور. يعني 15 كرور في هذاك الوقت يعتبر الان تقريبا 350 كرور روبيه. اول مشهد تم تصويره في فيلم شعلة هو مشهد جهة بادري، لما أميتاب يروح يعطي المفتاح لجهة بادري وحامل الغنم. هذا أول مشهد في فيلم شعلة. أحداث كثيرة حصلت في فيلم شعلة، ولا ننسى أن فيلم شعلة عطى قوة وعطى شهرة لكل النجوم الحقيقة، ولكن الأكثر عطى أمجد خان. أكثر واحد حقق شعلة أمجد خان، وبعده يجيك أميتاب باتشان. ليش؟ لأن أميتاب باتشان أول ظهور له في زنجير، أول فيلم له سولو واشتهر في زنجير، ومنها أصبحت الناس تعرفه، خلاص يعني نجم بدأ يظهر. ولكن فيلم ديوار خلى العالم كله تعرفه كنجم الهند. فيلم ديوار لما عرض في 75 في شهر واحد، خلى العالم كله تعرف هذا النجم الجديد اللي طالع بقوة، اللي راح ياخذ مكان راجيش كنا. وهذا واحد من الأفلام التاريخية في السينما الهندية، فيلم شعلة. لا تنسون تعملون لايك، سبسكرايب، جرس وشير، وأي كومنتس ممكن أيضا تحطونه.